ماذا تفعل؟ أحضر حالي لحفلة هالوين وسأكون حورية البحر. بابا، ما هذا؟ حلويات حلويات حلويات. حلويات. جميل. أها. أوه ياه! وحش بحري هناك. حلويات حلويات. ماذا سنفعل؟ أوه، تعالي نبني الحائط. نعم، يلا بسرعة. شش. لم يكن وحوش بحرية. ماذا سنفعل؟ أوه. يحي. أوه. دعونا نرمي الحلويات. أها. لا، حلوياتي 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 أنا. لي. لا لا لا، كل شيء لي. حلويات. ماكس، أسرع. أوه. حلويات. ماذا؟ حلويات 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 حلويات. هجوم حورية البحر. أوه. حلويات. دعونا ندخل جوا. جسدان أو الحياة. هيا بنا، الوحش البحري تقريبا هنا. لا لا، أنا خائفة جدا. ما هنا؟ لازم تكون حلويات.
أنا خائفة جدا. حلويات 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 حلويات. ماشا هيا بنا. حلويات حلويات حلويات. جزدان أو الحياة. منزل. انظر على هذه الحلويات الرائعة. أوه، جرب اللعبة. ممتاز. رائعة. كثير من الألعاب الممتعة. واو. شوف لعبتي. واو واو. حلويات حلويات حلويات. يا أبي دعنا نخرج من هنا. حلويات حلويات. أوه، أختبئ هنا. حلويات حلويات. حلويات حلويات حلويات. جزدان أو الحياة. حلويات حلويات حلويات. أوه.
لو سمحتوا توقفوا. يعجبكم الحلويات؟ نعم. أنتم شباب لطيفون. تعالوا نكون أصدقاء. شكلنا سيكون أجمل على الهالوين. نحن سنظهر أجمل. لا، نحن حنشوف. رائعاً. ساشا، أنا أعرف. ماذا هناك؟ أنت نزعت شكلي. أوه. واو واو. يا نساء. ها؟ أوه واو. عنكبوت. هذا فقط كلب.
لدينا بعض الحلويات لكم. لا لا. مسحتنا أفضل. فرجي لهم. نعم، انظر. تعال نعمل الشبح. أها. شكرا. هذا فقط بالون. هيا شباب، هل تريدوا بعض طعام لذيذ؟ نعم نعم. تفضلوا. لذيذون. وهنا أكثر من الحلويات. بو. إيو. إيو. ايو. أوه، أها. لذيذون. بو. جربها. أوه لا. أخ لا. أيوة. جيدا جيدا، هلأ تشوفوا. لدي هذه الجرة. صورة حلوة. جيدا. ها ها ها. عمل جيد. ممتازا. في الثلاجة الكعك اللذيذ. ما هذا؟
جيداً، كفاية مزح، تعالوا نصبح أصدقاء. نعم. واو. جميل